لازم نراجع بسكليت بان قبل المغرب. البسكليت تكسرت، شنو باش نعمل؟ بان باش يتغشش عليا. لازم نلقى صلاح باش نصلحها. البسكلات لازمها قطعة جديدة ب 500 دينار. ما عنديش 500 دينار. لازم ندبر راسي في فلوس باش نصلحها. عصير بدينار، عصير بنين. عصير بدينار، عصير بنين. الحمد لله لميت الفلوس، تو عندي حق القطعة. عايش ولدي، عاوني ولدي مريض ولازموه دواء. هذم فلوس القطعة باش نصلح البسكليت، أخذهم دوي ولدك بيهم. شكرا يا بني، بارك الله فيك. ما عادش عندي فلوس باش نصلح بسكليت بان، باش يتغشش مني. يا لقيت فلوس، ربي يعوضني، الحمد لله. هاو الفلوس متاع القطعة. اتفضل، البسكلات اتصلحت. عايشك عمي. شكرا على المشاهدة، إن شاء الله عجبتكم مغامرات برايوشة في رمضان. ما تنسوش تعملوا لايك، تابعونا للمزيد من القصص الرمضانية، وخلوا تعليقاتكم باش تعطونا رأيكم. نحبكم الكل، موعدنا الحلقة القادمة مع مغامرة جديدة وممتعة.